السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الثاني إن شاء الله من سلسلة شروحات ديال المادة ديال الميكرو ايكونومي الخاصة بالسمستر 1. في الفيديو الأول شفنا لا ديفينيسيون لانتروداكسيون ديال لو كور، شفنا لا ديفينيسيون ديال لا سيوس ايكونوميك، وعرفنا شنو هو لا ميكرو ايكونومي، شنو هو لوبجيكتيف ديال لا ميكرو ايكونومي. في هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله تعالى غنبدا لكم الشرح ديال الشابتر 1 اللي هو لي شوا دو كونسوماتور راسيونيل. À cause du problème de la rareté et des besoins illimités, le consommateur est devant deux contraintes. Si pour cela, il est obligé de faire des choix pour satisfaire ses besoins. يعني حنا عرفنا بأنه شفنا في الفيديو الأول بأن شنو هو المشكل اللي كيواجه ليكونومي. المشكل اللي كيواجهه هو أن لي ريسورس اللي هما غار قلال، يعني لي بيان غار en même temps les choix ou les besoins ديال le consommateur sont illimités. Donc حنا ككونسوماتور عندنا plusieurs choix، عندنا plusieurs besoins. عندنا شحال من حاجات كنبغي هادي نستهلك هادي ونشري هادي ونشري هادي ونشري هادي، ولكن كنلقى دي كونتران، كنلقى واحد العراقيل وواحد الاكراهات اللي كيواجهوني اللي ما كيخلونيش انني هذوك لي بوزوان ديالي نساتيسفيهم كلشي. دونك داكشي علاش حنا انايا اوبليجي انني ندير دي شوا. انا كونسوماتور خاصني ضروري ندير دي شوا. علاش؟ لانني عندي بليزيور بوزوان، يعني بغيت هادي وبغيت هادي وبغيت هادي وبغيت هادي، ولكن راه عندي واحد المجموعه من الاكراهات اللي كيواجهوني. يقدر يكون عندي اكراهات ديال لو غوفوني ديالي، داك لو غوفوني ديالي قليل، ما يقدرش انه نقدر نساتيسفي به جميع لي بوزوان اللي بغيت، نقدر نشري به داكشي كامل اللي بغيت. يقدر لو بري ديال هادوك لي بيان ولا داكشي اللي بغيت نشري لو بري ديالهم غالي، ما نقدرش نشري عليهم. يقدر عاوتاني هاد لي لا بروبليم ديال لاغارتي، انا بغيت واحد الكميه كبيره من هاد لو بيان، هذا هو الاساس لي بوزوان ديالي، ولكن بسبب هاد البروبليم ديال لاغارتي انا لي ريسورس غا باقا نقدرش انني نستهلك داكشي اللي بغيت. دونك حنايا لو كونسوماتور الي اوبليجي دو فير دو شوا. وهذا الكونسوماتور اللي كيدير الشوا هو راسيونيل. كيفاش راسيونيل؟ يعني انه باش يدير هاد لي شوا ديالو كيستعمل لا راسيوناليتي، سيتادير كيستعمل العقل ديالو، تيدير واحد اللي هما واحد الاختيارات اللي هي عقلانيه، كيدير دي كالكيل قبل ما يدير واحد لا ديسيزيون، واحد لاكسيون، كيدير دو كالكيل باش يشوف شنو هو لو شوا افيكاس ديالو. دونك لا كونسوماتور راسيونيل هو واحد لو كونسوماتور كي فير دو كالكيل pour déterminer les choix efficaces pour consommer. Avant de consommer, il a fait des choix, c'est-à-dire un consommateur qui cherche toujours à atteindre les objectifs, c'est-à-dire atteindre l'optimum، كيقلب ديما انه يوصل لي زوبجيكتيف ديالو ويتغلب على هذيك لو كونترا اللي كيواجهه بواحد الطريقه عقلانيه. دونك تيدير واحد لي كالكيل باش يوصل للوبتيموم ديالو، يعني يوصل احسن حاجه في لي زوبجيكتيف ديالو. La rationalité pour un consommateur à double niveau. ملي كنقولوا لا راسيوناليتي ولا كنقولوا واحد لو كونسوماتور راسيونيل كنعنوا بها جوج حوايج. كانوا هذا الكونسوماتور كيقلب، قلنا لا راسيوناليتي هذا الكونسوماتور كيقلب انه يحقق واحد لي زوبجيكتيف هو محددهم، واحد لي زوبجيكتيف في عقله، ولكن هاد لي زوبجيكتيف باش يحددهم ضروري خاصو يدير لا راسيوناليتي باش يتجنب هذوك الاكراهات، هذوك لي كونترا اللي كيواجهوه. دونك اول نيفو ديال لا راسيوناليتي هاد لا كونسوماتور هذا soit il cherche à maximiser sa satisfaction، يعني l'utilité انه كيقلب انه يوصل اقصى درجه ديال المنفعه l'utilité ولا اقصى درجه ديال الاشباع par l'utilisation de son revenu. يعني انه كيقلب انه يوصل اقصى درجه ديال الاشباع، يعني انه يشبع ولكن على حساب داك لو غوفيني عنده، يعني يوصل اقصى درجه ديال لا ساتيسفاكسيون ديال لي بوزوان ديالو ولكن على حساب داك لو غوفيني اللي عنده. يعني انا مثلا في الجوع باغ اكزومبل بغيت نوكل تنشبع، دونك غادي نمشي لواحد الريستورون غادي نوكل تنشبع، ولكن غنوكل على حساب داك لو غوفيني اللي عندي، يعني خصني انني نحاول نوكل تنشبع ولكن حساب لو غوفيني. دونك كندير واحد لا راسيوناليتي، كنستعمل لا راسيوناليتي. شنو نقدر نشري بهذاك لو غوفيني عندي
ديك لو كونتيتي باش نقدر نوصل لا ماكسيميزاسيون ديال لا ساتيسفاكسيون ديالي. دونك هذا هو الكونسوماتور راسيونيل، لانه كيقلب انه لوبجيكتيف ديالو هو انه يساتيسفي لو بوزوان ديالو، ولكن على حساب داك لو غوفوني اللي عنده. دونك هنايا لوبجيكتيف هو لا ساتيسفاكسيون ولا الماكسيميزاسيون ديال لا ساتيسفاكسيون ولا لوتيليتي، ولو كونتران اللي كيواجهني هو لو غوفوني، يعني خصني نوصل انني اقصى درجه ديال الاشباع ولكن على قدر داك لو غوفوني اللي عندي. C'est-à-dire que chaque consommateur cherche à atteindre le plus haut niveau de satisfaction, mais il est devant un obstacle ou un contraint qui est le revenu, le contraint budgétaire. يعني أن أي consommateur ديما كيقلب أنه يوصل لأقصى درجة ولا أقصى نيفو ديال لا ساتيسفاكسيون ديال الإشباع ديالو، مي هو كيواجهو واحد العراقيل، واحد الإكراه اللي ما كيخليش أنه يحقق داكشي اللي بغا، اللي هو لو ريفوني، يعني لو كونتران بيدجيتير، هذاك الإكراه ديال الميزانية. لو ريفوني امبيش لو كونسوماتور اتاندر لو بلي هو لا بلي هوت ساتيسفاكسيون، يعني ان هذاك لو ريفوني ما كيخليش ان الكونسوماتور يوصل داك الشيء، داك المستوى الكبير ديال المنفعه اللي كيقلب عليها. دونك هو خصو يوصل اقصى مستوى ديال المنفعه بداك لو ريفوني اللي عنده. اوسي بالنسبه لا راسيوناليتي عندها واحد النيفو اخر، راه ماشي غير كيقلب انه ماكسيميزي لا ساتيسفاكسيون ديالو وبهذاك لو ريفوني ديالو، مي اوسي عنده واحد لوبجيكتيف اخر. شنو هو واحد النيفو اخر؟ Soit elle cherche à minimiser son revenu pour atteindre une satisfaction liée à utilité prédéterminée. ايضا هذا الكونسوماتور اللي هو راسيونيل كيقلب انه يمينيميزي لو ريفوني ديالو، يعني ينقص من لو ريفوني ديالو، يحاول انه ما يصرفش بزاف، ينقص لو ريفوني ديالو pour atteindre une satisfaction prédéterminée، باش يقدر يحقق واحد النيفو ديال اليوتيليتي هو ديجا محدو من قبل. يعني واحد النيفو اللي كنحدوه، واحد النيفو هو كي مولف انه كيوصل ليه. مثلا كيقول اليوم غادي نمشي للريستورون غادي نشبع كيف ما مولف، ولكن نحاول انني نقلص داك لو غوفوني اللي كنصرف، نقلص دوك الفلوس اللي كنصرف، يعني اني نشبع، نحقق الاشباع ديالي، يعني نحافظ على الاشباع ديالي ولكن بواحد الاقل تكلفه، باقل مصروف ديال سميتو، نصرف لو ريفوني ديالو. C'est-à-dire que chaque consommateur cherche de dépenser le plus moins possible، يعني كيقلب انه يصرف اقل ما يمكن، انه اي شخص راه كيقلب انه ينقص في المصروف ديالو، ما يصرفش بزاف، le plus moins possible، mais il est devant un obstacle، ولكن انه باغي يصرف قليل ما يصرفش بزاف، ولكن هنا كيواجه واحد العراقيل، واحد الاكراه، واحد الكونترا كي هي لو كونتران دون يوتيليتي، وهو الاكراه ديال المنفعه ولا الاكراه ديال الاشباع داك اللي مولف، كلا توجور اتان داك الاشباع اللي هو مولف. لوتيليتي بريديتيرميني يعني ان هذيك لوتيليتي اللي كنحدوها واللي هو مولفها ما كتخليش امبيش لو كونسوماتور دو مينيميزي سون ريفوني، ما كتخليش انه يمينيزي لو ريفوني. دونك لو كونسوماتور راسيونيل كنعملو بهذه نيفو، يعني هذا الكونسوماتور عنده واحد دو زوبجيكتيف. اوبجيكتيف الاول انه ماكسيميزي لوتيليتي، ولكن كيواجه لو كونترانت اللي هو لو ريفوني، انه يقلب يوصل اقصى درجه ديال الاشباع ولا اقصى درجه ديال المنفعه. اليوم قلت انا باغي نشبع، نمشي للريستورون نشبع مزيان، ولكن خصني نشبع على حساب داك لو ريفوني ديالي، يعني خصني نحاول اني نحقق داك الاشباع على قدر داك لو ريفوني ديالي. دونك لوبجيكتيف ديالي هو لا ماكسيميزاسيون ديوتيليتي، لو كونترانت اللي كيواجهني هو لو ريفوني. الاوبجيكتيف الثاني هو لي مينيميزاسيون دو ريفوني، يعني كنقول انني خصني ما نصرفش بزاف ديال لو ريفوني، ما كثرش المصروف ديالي، يعني نصرف اقل ما يمكن من لو ريفوني، ولكن كيواجهني واحد الكونتران شنو هو لوتيليتي، يعني خصني ما نصرفش بزاف ولكن خصني نبقى محافظ على داك الاشباع ديالي، هذيك لوتيليتي انا ديجا مولف. دونك بوغ اناليزي لي شوا دو كونسوماتور راسيونيل، باش نقدروا اننا نديروا الاناليز ديال هاد لي شوا دو كونسوماتور راسيونيل، يعني بروغرام دو ماكسيميزاسيون، كيفاش انني ماكسيميزي لوتيليتي ديالي بلو ريفوني اللي عندي، سيتي سيستم بروغرام دو ماكسيميزاسيون، ولا بروغرام دو مينيزاسيون يعني انني مينيميزي لو ريفوني بوغ اتاندر يوتيليتي بريديتيرميني. باش نديروا هذا الاناليز هذا، لي زيكونوميست ابورد دو تيب داناليز. هاد لي زيكونوميست داروا لنا واحد جوج الانواع ديال الاناليز، اقترحوا جوج الانواع ديال الاناليز. عندنا الاناليز كاردينال وعندنا الاناليز اوردينال. بالنسبه للاناليز كاردينال on estime que l'utilité est mesurable، كنقدروا
ان نقولوا بان ليتيليتي ممكن انها تقاس، يعني انها ليتيليتي اكسبريمي باغ ان فالور نيميريك، يعني هاد ليتيليتي كنعبروا ليها بواحد القيمه عدديه. يعني تنقول مثلا استهلكت هاد لو بيان، هاد لا كونتيتي، هاد لا كونتيتي ديال البيان كتعطيني واحد ليتيليتي توتال كتساوي باغ اكزومبل 20. دونك هذا هو الاناليز كاردينال. بالنسبه للاناليز اوردينال العكس ديال الاناليز كاردينال، لوتيليتي ما كنعبروش ليها بواحد لا فالور نيميريك، لوتيليتي اي اكسبريمي باغ ان فونكسيون. يعني هاد لوتيليتي هذا كنعبروا عليها بواحد الداله ان فونكسيون. اوسي في الاناليز اوردينال كنطلبوا من الكونسوماتور، لو كونسوماتور اي دوموندي دو كلاسي سي بريفيرونس، كنطلبوا من الكونسوماتور انه يدير واحد الكلاسمون ديال لي بريفيرونس ديالو، يعني انه لي كلاسي دي بريفيرونس سولون دي زيبوتيز. غنشوفوا ان شاء الله من ندرسوا الاناليز اوردينال. دونك غندرسوا بالنسبه لهذا الشابتر 1 غندرسوه في دو بارتي، غندرسوا الاناليز كاردينال، نشوفوا شنو كاين في الاناليز كاردينال، ونشوفوا هذوك كيفاش نقدروا اننا نشوفوا هذا نبرهنوا ان كيفاش هذا الكونسوماتور عنده واحد الغوفين يقدر يحقق لا ماكسيميزيشن ديالو. اوسي نشوفوا الاناليز اوردينال، نشوفوا جميع لي زاناليز ولي كالكيل اللي كنحتاجوهم باش نشوفوا هذا الكونسوماتور كيفاش انه يقدر يماكسيميزي ليتيليتي ديالو، وكيفاش يقدر انه يمينيميزي لو غوفوني ديالو. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست. نتمنى انكم فهمتوا هاد الحاجه اللي شرحت لكم في هاد البارتي الاولى ديال الشابتر 1. ان شاء الله في الفيديو الثالث باذن الله تعالى غندخل لكم نشرح لكم الاناليز كاردينال وتشوفوا جميع الحوايج اللي كاينين كنحتاجوهم في الاناليز كاردينال. من بعد غنكمل لي زوتر فيديو نشوفوا الاناليز كاردينال و اكسيتيرا. نتمنى انكم فهمتوا معايا، وما تنساوش انكم تابوناي في لاشين ديالي باش توصلكم ديما الجديد ديال لي فيديوهات اللي كندير. وتحياتي لكم وبالتوفيق ان شاء الله، وشكرا على حسن الإصغاء.